صباح الخير. زي ما انتم شايفين النهاردة انا هعمل معاكم الكحك العيد. عملت معاكم قبل كده كحك اللي هو نفس الطريقة، بس كان بالسمنة المقدوحة، وكان يعني انا اخشن شوية من الكحك ده. الكحك ده على البارد كحك زي ما انتم شايفين هو بيتكلم عن نفسه، والله احسن من كحك المحلات. ولو جربتيه مش هتفكري تشتري خالص من المحلات تاني. هقولك على الاسرار والتكات. تعالي بقى نشوف الحاجة اللي هحطها على الكحك. اول حاجة معايا هنا التوابل اللي هحطها على الكحك. زي ما انتم شايفين كده انا معايا نص معلقة من القرفة، ومعايا حوالي 10 آم، آم، حبوب من الكباب الصيني، ومعايا محلب، ومعايا قرنفل، وممكن تحطي هيل. هاخد كل الحاجات دي مع 5 معالق من السكر، وهاخدهم واطحنهم كلهم زي ما انتم شايفين كده. ده بقى شكله بعد انا ما طحنت التوابل مع السكر. حابه تضيفي اي اضافات تانية، بس صدقيني والله اللي انا حطيته كل ده فارق جدا مع الكحك، ويمدي ريحه حلوه قوي وطعم جميل هيعجبك باذن الله، وهيبقى الكحك بتاعك مميز. تعالي بقى ندخل على المقادير واشوف ايه. هنا بقى معايا انا الكميه اللي انا عاملاها دي كميه 2 كيلو. معايا قطعه من الخميره، تقدري تستبدليها بخميره فوريه. ومعايا دقيق السميط او دقيق السمولينا او دقيق البسبوسه. ومعايا هنا سمسم حسب الرغبه، ومعايا ريحه الموز، ومعايا هنا كيس بيكنج باودر، وطبعا التوابل بتاعتنا. اول حاجة هاخد الخميرة زي ما انتم شايفين كده، هي حوالي قطعة 50 جرام. هاخدها كده واحط عليها لبن يكون دافي، واخدها بقى واركنها كده زي ما انتم شايفين. وهنا زي ما بوريكم كده معايا ريحة الموز. هنا بقى هاخد من دقيق السومولينا، هاخد حوالي 4 معالق على ال2 كيلو. انت ممكن تكتري شوية، يعني ممكن تحطي 6 معالق دقيق السمولينا، بس زي ما بقولك المقدار ده مظبوط جدا جدا يعني. هنا معايا بقى دقيق آم، نشا. النشا بيفرق معايا في الدقيق جدا، وكمان بيدي نعومة للكحكاية زيادة. وهنا حطيت كل التوابل اللي انا طحنتها بالسكر. طبعا يبقى مش محتاجة بقى ان انا احط سكر تاني، لان انا حطيت على التوابل سكر وطحنته عشان ينعملي التوابل كمان. وهنا حطيت السمسم. السمسم ده اختياري، حابة تحطي السمسم حطي، بس طبعا بيبقى حلو قوي في الكحك. وطبعا ذرة ملح، يعني ذرة حاجة بسيطة كده. هنا بقى معايا كيلو و10 جرام من السمنة، وهمسكها زي ما انتم شايفين كده. السمنه لازم اربها طبعا عشان السمنه دي كميه كبيره، فانا طبعا هعملها على ايديا واوريكم اللي ما عندوش عجان يقدر يعملها على ايديه. طبعا انا هنا ضفت ريحه الموز، ممكن تضيفيها في الاول وممكن تضيفيها على العجين في الاخر وانت بتبسي الدقيق بالسمنه، يعني هي مش هتفرق، بس ريحتها وانت شغاله كده حلوه. وعايزه اقولك برضو معلومه، ان انتي لو بتعملي بسمنه بلدي طبعا ما تحطيش الحوايج دي كلها، يعني حطي حاجه بسيطه، لان السمنه البلدي ما بتبقاش محتاجه روايح كتير عشان ريحتها تظهر. زي ما انتم شايفين هنا طبعا انا ضفت ال2 كيلو دقيق، وهبدأ بقى ابس زي ما انتم شايفين. اخد العجينه ما بين ايديا كده وابسها. هوريكم دلوقتي من البس ان انا ببسها كده العجينه بقت ناعمه نعوميه في ايديا، يعني زي الميه. اهم حاجه في الكحك بسها، تاخدي كده ما بين ايديك وتبسي طبعا الدقيق بالسمنه عشان يديك النعومه الحلوه.
هنا اللي انا بطلعه كده من العجينه ده من التوابل، يعني في حاجه كده ما اتطحنتش، فاللي هي الكباب الصيني بتبقى برضو صعبه شويه، فانا بطلعها عشان اللي ياكلها ما يحسش ايه بيها او في حاجه كده يحسها. يعني انا كده زي ما انتوا شفتوا لميت العجينه في ايديا، لقيتها بتتلم وسابت ايديا ومش بتلزق خالص في ايديا. جبت طبعا حوالي كوبايتين من اللبن، طبعا هتحتاج مني حوالي نص كمان كوبايه، فانا ضفتها لها. زي ما انتوا شايفين كده انا بلم العجينه، مش بعجن الكحك خالص، انا بلمه كده زي ما انتوا شايفين. مجرد بس ما يشرب اللبن واشوف قوام العجينه في التشكيل معايا هتبقى مظبوطه ولا لا. ونحتاجت مني لبن، ممكن اضيف لبن او ميه، طبعا اللبن بيعزز الطعم. وعايزه اقولك معلومه كمان، لو كميه الكحك كانت كتيره عندك او يعني خلاص انت كلتي منها وخلاص مش قادره تاكلي منها تاني، تقدري تشيليها في الفريزر. بعد كده تقدري بقيتي حابه تاكلي منها تاني، تطلعيها بقى من الفريزر وتحطيها في صينيه، وترجعي تحطيها في الفرن لمده 5 دقايق كده. مجرد الرطوبه ما تخرج منها هتلاقي يعني عندك كحك كأنك لسه عاملاه دلوقتي. زي ما انتوا شايفين انا بختبر الكحكه كده ان هي لمت ولا لا، العجينه لمت ولا لا. لقيتها هي محتاجه حوالي ربع كوبايه من اللبن. طبعا ممكن اضيف ميه، بس انا كان متواجد عندي لبن، وبصراحه انا بحب الحاجه اللي بتبقى معجونه باللبن، بتدي طعم وتست حلو قوي. وزي ما قلت لكم لو الكميه كتيره عندك تقدري تشيليها في الفريزر. وكمان الكحك عشان معمول باللبن، فمع الحر ما بيستحملش، تقدري تشيليه في الفريزر لمدة يعني لو 6 شهور والزيادة كمان عندك في الفريزر ما تقلقيش. شايفين العجينة؟ طالما العجينة كده ما فيهاش عرق يبقى العجينة عندي ممتازة. العجينة لو فيها عرق يبقى انت عجنتيها مش بستيها. انا بختبر معاكم القرصة كده زي ما انتم شايفين الكحكة عندي ممتازة، والنعومية هتبقى ممتازة ممتازة فعلا يعني. هنا بقى معايا ربع كيلو من العين الجمل، دي هتكون بقى الحشوة بتاعتنا، تقدري تستغني عنها. بس العين الجمل طبعا افضل كتير من البندق، عين الجمل بيبقى ناعم كده في الاكل، مش زي البندق. البندق بيبقى ناشف والكحكية بتبقى ناعمة، بتبقى مشكلة في الاكل. وانا هبدأ اكسر كده العين الجمل زي ما انتم شايفين. طبعا عايزه اقول لكم اللي وصل معايا لغايه هنا ما تنسونيش بقى باللايك والشير والسبسكرايب وتفعيل الجرس عشان دايما يوصلك كل جديد من فيديوهاتي اللي انا بقدمها لكم. وانا بلاقي مشاهدات كتير بس مفيش تفاعل باللايكات، ده بيسقط القناه مش بيرفع القناه. انا هنا معايا كيلو من الملبن، وطبعا الملبن حسب انت بتحبي الكميه بتحطيها قد ايه في الكحكايه. طبعا انا بحب الحشوه تكون كتير في الكحك، فانت ممكن تخليه يبقى كيلو الا ربع، ممكن تخليه نص كيلو. زي ما انتم شايفين الملبن كده مغلف عين الجمل، والتقطيعه دي او تكسيره العين الجمل دي كويسه قوي، بحيث ان انت تيجي تاكلي الكحكه تحسي بان انت حشياها بالحشوه عين الجمل، بيبقى طعمها حلو قوي. طبعا الحشوه طبعا عين الجمل دي بتبقى حلوه قوي، يعني احسن كمان من الملبن لوحده، بس دي اختياري بقى. طبعا انا حطيت سمسم كمان على الملبن. وهبدأ كده اجيب العجينة وافتحها زي ما انتم شايفين، واحط فيها قطعة الملبن بعين الجمل، وهجرب معاك وانقش كده كام واحدة
كحكاية عشان تشوف شكل النقشة. واللي ما بيعرفش ينقش ان شاء الله هيتعلم النقش. النقش حاجة كده، هو فن بجد يعني، وانا بحب واستمتع قوي بالكحك وانا بنقشه، وبحب نقش الكحك جدا. شايفين انا بمسك الكحكة كده، اهم حاجة من الاول كده الحروف بتاعة الكحكة اعملها كده بالمنقاش، وبعد كده ادخل على الرسمة من فوق، اعمل خطوط زي ما انتم شايفين. ده كان شكلها وتحفة بجد. كل نقشة كحكة يعني بشكل مختلف. الكحكة دي بقى هعملها معاكم واوريكم ازاي هي بتنعمل. هي سهلة جدا. خدي بالك بس من ايديا وانا بنقش، وانتي ان شاء الله هتبقي ممتازة في النقش. وعايزة اقول لكم انا عملت كحك كمان من غير نقش خالص بجد والله العظيم، في التقديم شكله تحفة زي شكل طبعا الكحك بتاع المحلات، لانهم مش بينقشوا، يا بيبصموا يا بيسيبوه سادة كده. فانا عملته بصراحة شكله حلو قوي في التقديم. شايفين انا عملت 3 خطوط كده بالمنقاش، و3 خطوط بالعكس زي ما انتم شايفين. بصوا للنقشة وانا بعملها، وانتوا يمكن هتفهموا اكتر ما انا اشرح. أنا هنا بوريكم ان في 3 خطوط كده، اعمل بقى العكس، لو بالطول اعمل بقى بالعرض زي ما انتم شايفين. طبعا عايزه اقول لكم على فايده الدقيق السميط او دقيق البسبوسه في العجينه، بيفرق جدا جدا مع الكحكه الناعمه. بيخلي فيها نعومه حلوه كده، ولما تاكلي الكحكايه طبعا مش بتلاقيها بتلزق كده في البق، او بتعمل طعم السمنه في البق. الدقيق او ال4 معالق، او لو انت بتعملي كيلو من الدقيق بتحط حوالي معلقتين. على فكرة يعني لو كترت شوية مش هيفرق كتير، هيبقى حلو برضو. بس يعني المقدار ده مظبوط جدا جدا، ومفيش حد داق من الكحك غير ان هو شكر فيه جدا، والطعم مميز بالتوابل اللي انا حطيتها دي. ففعلا كانت الكحكاية مميزة جدا جدا. طبعا انا بعمله كل سنة، وطبعا كل اللي بيدوق الكحك دايما بيبقى مستمتع وهو بيدوق الكحك بتاعي، يمكن بيبقى مستنيه من سنة للسنة بجد. ويمكن احسن من المحلات. انت لو عملتيه بالطريقة دي صدقيني انت مش هتشتريه ولا تفكري تشتريه، لان مش بياخد مجهود ومش بياخد وقت منك خالص. وعايزه اقول للناس اللي بتقدر بتفهم في الكحك قوي، الكحك المقدوح صدقيني حلو جدا ان هو بيعيش فترة كبيرة. لكن الكحك طبعا الناعم مش بيعيش فترة طويلة. وانا قلت لكم طريقة التخزين، ايا كان حاجة عندك من الحاجات دي، بتفور، كحك، غريبة، بسكوت، تقدري تشيليه في الفريزر، ووقت ما تحبي ان انت تطلعي منه تقدري تحطيه في الميكروويف او الفرن بتاعك. صدقيني هيبقى كأنك لسه عاملاه دلوقتي. طبعا زي ما قلت لكم الكحكه المقدوحه بالسمنه المقدوحه طبعا بتعيش، تقدري تعيش بره يعني. اما الكحك البارد، عايزه اقول لكم بقى ان هو بيرمي كحك، بيدي كميه كحك اعلى من كميه السمنه المقدوحه. يعني انا عملت ده وعملت ده، وعندكم الكحك بالسمنه المقدوحه على القناه، تقدروا ترجعوا لها تاني. ما ادتنيش كميه الكحك دي كلها على فكره. فانا لاحظت الحته ديت اني فرقت كتير، ادتني كميه اكبر من الكحك اللي فات اللي انا عملته معاكم. شايفين انا هنا سبت كام كحكايه كده عشان اجربهم من غير نقشه خالص. طبعا انا بحب النقش بجد وما بحبش البصامه دي خالص. وزي ما انتم شايفين كده انا عملت كل الكميه. وطبعا ما بسيبهاش تريح لفتره طويله، لاني حاطه عليها معلقه بودر. طبعا انا نسيت اقولك على معلقه البودر اللي انا حطيتها دي. فحطيت معلقه بودر، فطبعا والخميره كانت كميه كويسه.
فطبعا مش محتاجة ان هي تسيبيها تختمر. طبعا انا كنت حاطة اول صاج اللي هو فوق ده، اللي هو الاسمر ده الاول، فلقيته خد لون، فطبعا حطيت الصاج اللي هو فيه كحك من تحت اللي هو لسه مدخلاه، وسبت ده بقى فوق كده الصاج عشان ياخد اللون الحلو اللي انتوا شايفينه ده. طبعا بيدخل على درجة حرارة كام؟ بيدخل على درجة حرارة 170، وطبعا يرجع للفرن بتاعك، تبقي انت طبعا عارفة طريقة التسوية بتاعته. بس الفرن للكحك على 170 180 بالكتير، بيبقى على يعني ايه، بتعمليه على هادي خالص. زي ما انتم شايفين شكل الكحكايه حاجه كده بجد، هي بتتكلم عن نفسها ومش محتاجه اي كلام والله. وحلو قوي وشكله حلو. شايفين انا من تحت في كحكايه كده بتبقى يعني محمره شويه، وكحكايه هاديه شويه في اللون. بس انا طبيعتي بحب الكحك اللي لونه احمر شويه. زي ما انتم شايفين تقدري تطلعيه افتح من كده طالما هو استوى خلاص، لان السمنه بتبقى كتيره شويه فيه، في الكحكايه بتبقى زي ما انتم شايفينها بتحمر نفسها بالسمنه. شايفين النعوميه مش مستحمله، الحشوه ماسكاها، لكن الكحكايه مش مستحمله خالص. شايفين الكحكه حاجه جميله جميله بجد. والطعم عايزه اقول لكم التوابل اللي انا حطيتها فيه مخليه الطعم مميز جدا جدا. انا هنا رشيت عليه شوية سكر كده عشان بس التقديم، لكن انا مش بحب اكله يعني بالسكر بصراحة. انا بحب اكل الكحكاية كده، بس انا حطيت كده عشان خاطر التقديم. طبعا ما تحطيش السكر غير وقت التقديم بس. شايفين شكل الكحك؟ يلا بقى اللي وصل معايا لغاية هنا منسنيش بقى في اللايك والكومنت الحلو. لو في اي حاجة سقطت مني في الفيديو مع ونسيت اقولها، تقدري تكتبي لي في الكومنتات وتسأليني اللي انت عايزاه كله. يلا ان شاء الله عيد سعيد عليكم، واشوفكم على خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.